السلام عليكم خوتي خواتاتي عشاق اثاث ثقه، كما عودناكم دائما بالجديد. بعد ما شفتوا la chambre اللي خدمناها la pierre، عاودنا جبنا لكم la chambre piano اللي خرجت قوه، الله يبارك. La couleur تاعها رايحة في ال wengé، حاجة من نوع الرفيع. La garde-robe تاعها اللي فيها 2 متر 70، فيها اربع بيبان منزلقه خوتنا. La finition عند اثاث ثقه، هذه حاجة معروفة خوتنا. درنا لها الشكل هنايا شكل بيانو، قاعة زجاجية في ال noir، toujours راية تركية، حاجة من نوع الرفيع الله يبارك. فيها poignée مخدوم كاع bois hêtre. خوتي واش نقول لكم، اضربوا عليها لمحة ودوك نشرحها لكم ان شاء الله. خوتي خواتاتي بعد ما ضربتوا عليها لمحه، نروح نشرح لكم هذه la chambre piano اللي خرجت قوة الله يبارك، مخدومة l'encadrement تاعها كاع bois hêtre، حاجة من نوع رفيع. نبداوكم بالباب الاولى، بسم الله. الباب الاولى اللي درنا فيها اربعة les étagères. كي نقولوا اربعة les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة خمسة. تلفت خيرك يلا. ال côté تاعها هنا درنا 60 على جال les costumes les tailleurs داخل باش ما يتكرفسوش. Les montants avant arrière مخدومين كاع bois hêtre. Finition حاجة معروفة في محل اثاث ثقه. زيدو نروحو la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها اللي درنا فيها زوج بيبان منزلقه، الزجاج تاعها مخدوم ب l'incision، حاجة dure اللي خرجت قوة الله يبارك. نزيدو نروحو لل milieu تاعها، ال milieu تاعها اللي درنا فيه 3 séparations plus deux côtés خمسة الله يبارك. درنا la garde-robe وحده pour homme وحده pour femme. La finition كذا ومثله. نزيدو نروحو الباب الرابعة، الباب الرابعة côté gauche كذا ومثله، فيها اربعة les étagères. كي نقولوا اربعة les étagères نقولوا خمس طبقات، واحد زوج ثلاثة اربعة خمسة. تلفت خيرك يلا. ال poignées toujours مخدوم كاع bois hêtre، رايه تركيه، الشكل تاعها شكل بيانو. Finition خرجت الله يبارك. بعد ما شفتوا la garde-robe تاعها نروحوا le lit تاعها، le lit تاعها اللي خرج simple bon، حاجة من نوع الرفيع. هنايا مخدوم l'encadrement تاعو كاع bois hêtre، مخدوم هنا ب 45. Finition وحده. هنا tête de lit تاعها درناه ب skaï، هذا بال lingettes تمسح، حاجة شابه الله يبارك. ال bouquet تاعها اللي درنا فيه 1 متر 60 على 1 متر 90. نروحو لل petit dossier تاعها، petit dossier تاعها اللي يجي simple bon. شوفوا خاوتنا l'encadrement تاعو كاع bois hêtre. Finition ثانيك الله يبارك، خرجت من اروع ما يكون. نزيدو نروحو les tables de nuit تاعها، table de nuit تاعها ثانيك درنا فيها deux tiroirs مخدومين ثانيك بال 45، يخرجوا متابعين مع le lit و la coiffeuse. ال tiroir تاعها هاوليكم toujours رايه تركيه bien fini. درنا قاعة زجاجيه هنا في ال noir simple bon. نزيدو نضربو طلع على la coiffeuse، la coiffeuse اللي خرجت بزاف شابه الله يبارك. C'est bureau فيها six tiroirs، بسم الله، واحد زوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. يلفت خيرك يلا. هنايا درنا فيها قاعة زجاجية في ال noir. L'encadrement تاع هنايا مخدوم كاع bois hêtre، و toujours يخدم بال 45، يخرج متابع مع les lits ويخرج متابع مع les tables de nuit. خاوتنا، la couleur wengé هذه à la mode على كل حال، وصار طلبيات عليها واذا ثقة خدمت المشاهدين تاعها. بعد ما خدمنا la pierre رانا خدمنا لكم، خدمناها في البيانو، خرجت قوة الله يبارك. خاوتنا، واش نقول لكم؟ السعر تاعها هذا انا دايرينو 22 مليون 800 بالنقل والتركيب على 58 ولايه. خاوتنا، نزيدو ن proposer لكم le parc هذا. le parc au lieu تاع 6 مليون، عند اثاث ثقة تديه 3 مليون 500 برك. واش فيه؟ فيه matelas D 30، فيها la garantie جهة تاع الصيف وجهه تاع الشتاء. زيدوكم sommier coffré كاع bois، نعطيكم porte-manteau، زوج مخيد، مسند وبوف تاع ريش، نعطيو كامل مكمول يسقام لك 3 مليون 500، ولا la chambre de 22 مليون 800، فيها النقل والتركيب على 58 ولايه. خوتنا، واش نقول لكم؟ ان شاء الله هذه بيانو تكون نالت الاعجاب، وهذه معروفة في محل اثاث ثقه. خوتنا، واش نقول لكم؟ ثم عليكم ب les j'aime وال partage le maximum. اثاث ثقة في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. اي حاجة اتصلوا بنا، الارقام الخاصه، وحنا في خدمتكم. واش نقول لكم بعد الكلام؟ نقول لكم سلام.